هلو، ازيكم؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده الفيديو اللي انا هعمله هو ملوش علاقة بالتاريخ. الفيديو انا بتكلم فيه بالإنابة لو سمحتولي، عن المصريين عموما يعني. وخصوصا الطبقة المتوسطة. انا شخصيا من الطبقة المتوسطة يعني. شوفوا، انتشرت في الآونة الأخيرة فيديوهات بتتكلم عن ناس بتصور فيديوهات في أوضة النوم، وأزواجها سامحين بكده، واللي بيتصوروا بملابس منزلية، وحاجة يعني رديئة جدا جدا يعني. حاجة مزرية. بما ان الفيديوهات ديت بتتشاف من جنسيات مختلفة ومن دول كتيرة، فأنا بس أحب أفهمكم حاجة. الناس ديت ما يمثلوش الست المصرية ولا الرجل المصري نهائي نهائي. مش احنا. عمرنا ما نكشف اوض نومنا على الناس كده. لا. عمرنا ما نتكلم بطريقة سخيفة. لا، مش احنا. انا بكلمك باسم الطبقة المتوسطة، واي حد بيعتز بمصريته ويعتز بكرامته لازم يشير الفيديو ده. احنا ناس ملتزمين، عندنا التزام. فمش ممكن، مش طبيعي ابدا، حتى انت اللي بتتفرج عليا حتى لو مش مصري، مش طبيعي ان انت هتخش اوضه نومك وتصور نفسك في اوضه النوم يعني يا فندم، حتى لو بتصلي على سجاده يعني ده تصرف مش طبيعي. هو مش طبيعي، مش ادمي يعني. فانا بتكلم باسم المصريين عموما. احنا ناس يعني بنجدح، بنشتغل، ملتزمين. صعب جدا انك تقتحم حياة حد من الطبقة بتاعتنا شخصية. ده صعب جدا جدا. انما الناس اللي بتعمل الكلام ده لا يمثلون نهائي نهائي. دي ناس تسعى الى كسب الفلوس بأي طريقة كانت. واعتقد ان في كل دول العالم في الطبقة دي، في الناس دي. مش هنكذب على بعض، هم كده. فمعلش يعني. الناس المصريين الحقيقيين او الست المصريه الحقيقيه اللي بتتوظف، اللي بتنزل تشتغل، اللي ملتزمه ببيتها، اللي بتذاكر لاولادها، اللي بتحترم زوجها، هم دول المصريين والمصريات يا فندم. انما اللي انت بتشوفه ده ملوش دعوه بينا خالص يعني. معلش. انا شخصيا بتكلم عن نفسي وعن كل ما يمثلني. اديك مثال بسيط. انت لما تيجي تشتري خاتم الماظ، مش هتلاقيه قاعد على الرصيف يا فندم. مش هتلاقي واحد قاعد على الرصيف بيوري لك خواتم الماظ. انت لازم وتخش مكان يعني حتى بطريقه لبس معينه عشان تخش تشتري خاتم الماظ. مش من اي محل. ده بتلاقيه في محل جواهرجي كبير ومعروف ومعروض بطريقه معينه ومتحافظ عليه ومتغطي كده. مش اي حد يخش يشوف الماظ ولا يشتريه يا فندم. شكرا جزيلا.